من اليوم باش توليو تعملوا المخارق كان في الدار وباش تشيخوا بيهم في رمضان، ساهلين وهشوش ويعملوا الكيف. يلا تبعوني. ناخذوا زوز كيسان سميد رطب، عليهم كاس فرينة، نبسوهم بنص كاس سمن عربي ذايب. نزيدوا 3 جرامات ملح، 10 جرامات خميرة خبز، مغرفة كبيرة سكر، وكاس ونص ماء دافي، ونلموا ونعجنوا ال pâte مليح. بعد نخليوها تخمر لين يتضاعف الحجم. نحضروا ال sirop، نحطوا 3 كيسان سكر، عليهم زوز كيسان ماء ونص كعبة قارص، ونحسبوا لهم 15 دقيقة بعد الغليان ونطفيو عليه. خمرة ال pâte نشكلوا كعبات المخارق ونحطوهم direct في الزيت سخون. بعد تقليو الكعبات نحطوهم direct في الشحور بارد ونخليوهم يشربوا مليح، وهكا نكون تحصلنا على مخارق بنين ويعملوا 66 كيف. وما تنساوش تجربوهم وتعطيوني رايكم في commentaire.